أولا أعتذر وأكرر الاعتذار عن هذا التأخير، ونشكر الحضور الكريم رجالا ونساء، ويعني أظن مارتن لوثر كينج يقول إنه ليست المصيبة في الأشرار ولكن في الأخيار الصامتين. ويعني صلاح إبراهيم بيقول عن أهل السودانيين: يعذبني أنهم في العذاب ويؤرغني أنهم نائمون. القداد بيقول: بقول غنوات في البلد اللي بيصير جنيات اللي قدام، ولو السمحة التي ومدت جيد يقوم شايلاه هاشمية، يشيل شبال وخطفة ريد وفرحة عيد وريدة روح وحمرة عين وإيديه. إذا غمرت في شرف مروم، كلام لك أصدقه أسهري محمد علي، فلا تغنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حغير، طعم الموت في أمر عظيم. يرى الجبناء أن العجز عقل وتلك خديعة الطبع اللئيم، وكل شجاعة في المرء تغني ولامس الشجاعة في الحكيم. وكم من غائب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم، ولكن تأخذ الآذان منه. وكم من عائب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم، ولكن تأخذ الآذان منه على قدر القرائح والفهوم. يعني طيب الضحوية بيقول عن صديقه وصديقة التركاوي: الخبر اللي وصل صديق مقفل جوا، حالك ما بقي في دون بقيت في هو، انطر شدرك ما بنسى شرط القوة، كباسة الدهم عند البقول يا مروة. هذا حصانك شاردا في الأفق يبكي، من سيهمزه إلى القدس الشريف؟ ويكفن الشهداء في سينا، ومن يكسو العظام ويثبت الأقدام إذا تأخر النصر الأليم، ونبتوي بحصاره بمخاضه الدام العنيف. أسهري محمد علي سيروي شعر عن كتابه الجديد، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. التحية لكم كلكم في هذا المساء الطيب، 17 مارس 1914، والتحية أيضا لكل الذين كانوا حضور في كل صفحة من صفحات الكتاب، الموجودين معنا والموجودين في عوالم أخرى. وأنا سعيد أن أجي للمرة الثانية للنادي السوداني بأبو ظبي بعد زيارة كانت في العام السابق مؤازرة ومشاركة لصديقي عفيف إسماعيل في تدشين كتابه مساومرة من وراء المحيط. وسعيد بأنه أنجزت وعد قطعته على الأخوان في النادي السوداني في العام السابق بأن يدشن ديوان طوبة للغرباء في هذه القاعة. وبالتأكيد سعيد أنه بيشاركوني مجموعة من الأصدقاء كما تقاسمنا وتشاركنا دائما أكثر من هم وأكثر من صلة دم وأكثر من صلة رحم ثقافي وإنساني. الأصدقاء محمد المهدي عبد الوهاب، هذا الرجل الجميل الذي ما تمنيت أن أكتب نص بقدر ما تمنيت أن أكتب نص، ما بين زمن بتمنيه وزمن منك زادني أسية، كست الزمن كست الدنيا عشان ألقاك وأنسى الحزن الطارد ليا
وكان البحر ما خلاني أعيش براني، كان أخوان في الإنسانية قعدت معاهم متفكرنا، كم لفينا وكم ساهرنا وكم مازحنا ليالي الصيف وكم غنينا للحرية. وسعيد أيضا أن يكون معي في هذه الأمسية أخي وصديقي عبد القادر الكتيابي. عبد القادر الكتيابي في كل مكان موجود، يفتح أكثر من فضاء وأكثر من نافذة للأكسجين وللمحبة وللخير وللتواصل دائما بين الناس. وأيضا سعيد بأن يكون في هذه الأمسية الصديق الدكتور محمد باديه. ومحمد باديه من الناس الشتلوا شتلات في بستان الشعر السوداني، كبرت وقعدنا تحت ظلاله كلنا مجموعة بتاعت شعر، نحاول كثير من التجريب وكثير من الاستماتة والرهان من أجل بلوغ مفردة محمد باديه وفكرته. وسعيد أيضا بوجود الفنانين همزة وبهادين اللي بيمثلوا دائما شكل من أشكال التجارب الجادة في حركة الأغنية والبحث المضنع عن نص متميز ومتجاوز دائما. وسعيد أيضا أن يقدم لي في هذه الأمسية الدكتور مرتضى الغالي صاحب القلم اللي ما عرف الحياد في لحظة من اللحظات، صاحب الحفريات العميقة جدا في الثقافة وفي الشان السوداني السياسي والثقافي والاجتماعي. وبالتأكيد أنا أكثر سعادة بأن يكون مرافقني في هذه الرحلة هذا الزرياب. زرياب أسري محمد علي، وجوده معي في كل خطوة مشيناها. أنا كنت أخطو ولكن هو كان يحلق دائما في الفضاءات بأحلامه العظيمة دائما، اللي هو المحبة. ولكم كلكم كل الحب والتقدير. طوبى للغرباء هو الديوان الثاني بعد ما صدر الديوان الأول وضاحة في العام 97 في طبعته الأولى، وفي العام 99 في طبعته الثانية، وفي العام 2002 في طبعته الثالثة. بيجي طوبى للغرباء كإصدارة ثانية بالتأكيد أكثر من سؤال عن الدلالة وراء الاسم. كما احتاج الناس دائما اسم الديوان بيكون قصيدة موجودة في الديوان، لكن ما في أي علاقة بين الديوان ولا أي واحد من القصائد. طوبى للغرباء هي مجموعة من الشخوص اللي عندهم أكثر من أثر في حركة الحياة السودانية في أكثر من مجال. اتكتبت لهم قصائد في تقديري عاشوا بين غرباء بدعوتهم للخير والجمال، دعوتهم دائما بلسان المغال، ودعوتهم الأصدق دائما كانت بلسان الحال. ولذلك بتجي هذه التسمية وهي استنادا على الحديث الشريف: بدأ الإسلام قريبا وسيعود قريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: من هم الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يحيون سنتي بعد انتصارها. والسنة هي مكارم الأخلاق، والسنة هي الدعوة للجمال والدعوة للخير. هؤلاء الشخوص كرسوا حياتهم كلها للدعوة للجمال وللخير. الديوان فيه مجموعة قصائد إلى أصدقائي محمد الحسن سالم حميد ومصطفى سيد أحمد ومعتصم الطاهر وعفيف إسماعيل والأستاذ محمود محمد طه. وإلى عفيف إسماعيل مجموعة من القصائد، مجموعة من الحوارات الموضوعية اللي كان لابد أن تتم بيننا وبينهم هم في عوالم ثانية. ما اتكتبت القصائد بالتأكيد بفكرة الرساء، وإنما اتكتبت بفكرة الحياة باعتبار أن الموت يفتح نوافذ تجاه حيوات أخرى. وعندنا كثير من الأسئلة
الوجودية المطروحة وتبحث عن إجابات ربما كانت الإجابات من العالم الثاني أكثر موضوعية وأكثر نفاذا. فلهم دائما المحبة ولهم دائما الرحمة، وهي محاولة لفتح نافذة للتحاور والتثاقف مع الموجودين ومع غير الموجودين. كما هو معلوم الديوان صدر عن دار النسيم بالقاهرة، دار مملوكة لصديق الشاعر المصري أشرف عويس، وتم الاحتفاء به في جلسة كان في مركز نبتة في القاهرة، دي الجلسة الثالثة بعد الجلسة اللي كانت في النادي السوداني بدبي. أنا ممتن لكل الناس اللي كان وراء هذا الحراك وهذا اللقاء وهذه المحبة، أخوتي وأصدقائي بالنادي السوداني، لكم مني كل التقدير والاحترام. يا فطون فطن حميد، فطمنا غنانا لا تعطينا ولا سبن الخيول تعطانا، قدمناه إمام لا ضل لا ضلانا، ما هاب السجون وما فز من سيطانا، وقت الكور حما ثابت ركز لبطانا، لكن البلاد باعت تياد بطانا، عالج بالرحيل مدت وراه لسان، جرب بالعويل قلبت حديث رطانة، حنسب الهديل رخت الحبيب أضان، زي كل الطيور دايما تحل أوطان، ما ضاق الوطن بس كبرت الزنزانة، ويا دي البلاد الكل ما طايبتها فتحت علي جرحك جرح، والكل ما نقضت للكلمات عسل نزلت عليه خاطرك ملح، يا دي البلاد وين نحن هسي في هتليل في يوم صباح، كل الشوارع تشتبه فيك وتشابه بعضها، كل البيوت الواقفة طولة بتستبيح في عرضها، وانا روحي تشتاق لبلاد كان طيني من طين ارضها، ديك البلاد اللي بتفوت فيك وقت لا يوم بتترك فرضها، يومات واصلة بالحنين ويومات هل في النوم تجيلك برضها، اشتقت ليها الشوق غلب واشتقت انزع همي في عتبات بيوت الوازعة، وانزع في طول عصاريها تعب غنيتها بأدب المديح، سمت غناي قلة أدب، ومشيت وراها ضريح ضريح فتشتها في كل القبب، دقشت ورا الرزق الشحيح، ما أغنى مالها وما كسب، شغلوها بالنبي والمسيح وتقاسموها رتب رتب، في كل حتة حصار حصار، في كل فج لهب لهب، صمدت أمامه قبل الرصاص وسقطت أمامه قبل الخطب، حنيت عليها من الضهر، حنيت علي زحمة خطاها التايهة بالرحمة وغضب، حنيت علي دم المشتت فيها بيزيد وعرب، حنيت يا أخي بلا سبب، ما دي البلاد اللي لا سلبتها في الفيافي الشعبة مقطوعة رحم، ولا جلبتها للمداينة الزاخبة مجهولة نسب، ولا رفعتها في الرماح ولا مركتها للمنافي الوازعة تزروها الرياح، أنا كنت كل من الليل يفلي البندها، يا صابر حي يا صابر حي يا صابر حي على الفلاح، يا صابر حي على الليالي الفاتحة ليوش الصباح، يا صابر حي على المداين الفاضلة والقول المباح، لو كنت أقدر أنزعك من مخالب الخوف وجلجلة السلاح، ما كنت تاني رجحت ليك خاوي اليدين دام الخطو مكسور جناح، ولكن نسيتك في الزحام تدعاطي نور الذكريات الفاجعة والخدر الحرام، يا دي البلاد الكل ما طايبتها طاب ليها في النفغ المغام، زوجتها الحلم الجميل خطبت خفافيش الظلام، وغنيتها ما شاء الهديل رطنت بما شاء الإمام، روضتني وروضت كل الحواس وهدهدت في صحو شهوات المنام، يا طفل أبلغ من غناي وأجل عن كل الكلام، فرت ضفاير ضفتين والرمش تعريشة غمام، والثغر شخبين من حليب والصدر برجين، للحمام دخلت على الناس المسرة ومرقت على الأرض السلام، جلست
فما أبهى الجلوس قامت فما اسم الغيام. ويا صابرة ما دام الأسف آسف علي صبرك معاي، آسف علي صبرك علي، آسف على صبر السنين المر عام من بعد عام، وآسف إذا طال الشتات في الغربة وعز المرام، وآسف إذا طرف المدن فراها أجنحة الخيام، ونزرت عمرك للنزوح للجوع وأسلمت الطعام، ومرقت في الليل وحدك لاقوك تجار الحروب قسموك والهم، وحدك قامت غيامات الجنوب يا صابرة قبلك وحدك كبراك بعدك صابرة سأل حال ريت حال العدل يا بافك تولدت ولا تجين من رب المحل مالك سريع النهمة في كل الدروب يلقاك يلقاك ما لجاك به لبن الفطام، ولا خداك في دنس المجالس الطافحة بهوس النظام، ولا غناك ولا غناك بزبد القصايد الباهت لكتاب الكلام، سقني معاك يا حمام سقني محلم الحبيبة قريبة تراعي الغرام، طرق لسانك بالغنى طرق لسانك بالغنى وسمعنا ما نهوى وتحب وارميه صوتك في الظلام، حالا يقوم زي سنسنة وقوام تقوم قدامنا في يومنا النهيب، صوتك دليل العافية للوجع الهنا، وصوتك مع أولاد الشوارع لما الشوارع تنتهي ضاق الوطن عن فكرتك وكشت شعارات الحزب غلباوي، لكن ما بتغلب غلباوي لكن ما بتنغلب، أقلب كيان ومقلب وبأخوي وأخوك ما بتنقلب كلك نظر كلك نظر، يا واعز إرغاء اليمامة شافت ورا الظلمات شجر شافت سعالب بيلحى وكل المقالب من كلك نظر، يا واعز إرغاء اليمامة شافت ورا الظلمات شجر شافت سعالب بيلحى وكل المقالب من جحا وحاجات كتار ما بتتحسب، ورشحوك هم شرحوك كتب كتابك وانسحب نحن بنعزيك بغناك بكل كلمة بتتكتب بكل رفة شوق وراك تغفر غيابك وتحتسب بالراحة في ساحات فداك في زفة الموت بالغصب بصدر مفتوح ورصاص وبطفل جائع ينتحب بغرية طيبة وطيبين مطامنة في أقصى الغرب فتحولا أبواب الجحيم ونصبوه لعيدان الصلب وقفت على باب الكريم زلوها زي زلة كلب رفعوا المصاحف في الرماح وحكمونا بقلب قلب ما الطاطب واطن نضال لو دقوا مسجد الحرب أنا وإنت وأولاد الحلال رحلينا في الموية الدرب بيدينا في النار والصياد أدمتنا من كتر الضرب ما تشرفن بوقفتك في كل صندوق غنبلة وأطنان من الزيف والكذب وكل الخوازيق زي بعض رغم اختلاف طرق اللعب ديل كل ما ضاق الخناق وحضرنا حضرنا ولم يحضر أحد تاوقنا من آخر زقاق مفتوح على إيقاع اللحد وهتفنا من خلف الرفاق غنينا فليحيى البلد درستنا أوجاع المناحات واصبحنا نحن اللا بلد دبت دواهي الواطول سحنا الغريبة وشكينا من تعب التجاعيد والرمد وسألنا كيف مسيت هناك يا صاحبي في البرزخ لعلك طيب علك طيب مبسوط والأمور مستورة والنفس الرضية رطيبة وإخوان الصدق تلقاهم ضربين الهوى الترطيبة أجمل من طيور الجنة في الروض بفوح طيبة ويا صاحبي الصدق باب الله والعند الله حاجة قريبة أقرب من مسافة طرفة لو بقت البصيرة خصيبة نان قايل وراك صدقنا غير صدق انت خالت الريبة نحن من دواعي الغفلة سمينا الحقيقة مصيبة كلنا في كمين الكتمة والكلمة على التشطيبة فازعين في غناك ما طلنا من شجر المعاني حطيبة ما علمنا نار بالمرة ما دخلت غنانا حبيبة ينفك الهوى وينصر بين شهق الدليل وحقيبة على ديب المراسل مرة وجاع الرحيل والغيبة نتغالت كتابه وطر في عين العدل بتصيبه وانت في المجالس غرة في راس القصايد
شيبة عليت المعاني مباني لو تبدل تشيلنا قليبة صلصال الخليقة الأولى أسرار المعاني عجيبة تنهل من حياض الفكرة وتملاها القرف في السيبة وين سر الشعر خطيته في الفجة الورق والسيبة واللي حقبته وتوكلت شان ذات الكتابة نسيبة كيف مسيت هناك يا صاحبي في الدرس العريس أو أصحاب العريس اللي يمشوا معه يوم الخطوبة ويمثلوا أصحابه التانيين. فجينا عشان نقول لكم ما يعني فتح الخشم الثاني وما متعدد طبعا الرايل، لكن أنا أفتكر إنه أسهل من الشعراء الذين أنجزوا مشوار ممتاز جدا جدا ما بين لغتهم الشعرية وبين لغة الشعر اليومية. ومن المفردات العادية البسيطة استطاع انه يشوف الدلالات بتاعته، يشوف المفرد اللي عندها دلالة عميقة مع عادية الشديدة، ودي هنا في الحقفنة بتاعت الشاعر والاستهبال بتاعه. كيف؟ يعني المفردة العادية جدا في تركيبة أو في تكوينة مع مفردات أخرى تدي أعماق ذات دلالات جمالية واجتماعية وسياسية إلى آخره. عشان أسهري وعشان ابننا زرياب اللي بحبه الأغنية اللي قال لي حقراها له في البداية وأقرأ لكم نموذجين وبعد كده بنزل هناك معكم. طيب ما بين زمنا متمنيه، عشان أقرأ لك كاملة. ما بين زمنا متمنيه وزمنا منك زاني أسية، طفت الدنيا عشان أنساكي وأنسى الحزن الطارد ليا. كان البحر ما خلاني أعيش براني، كان أخوان في الإنسانية، قعدت معاهم وتفاكرنا، كم لفينا وكم ساهرنا وكم غنينا للحرية وكم دارينا الحزن الأكبر بين الصيف وجمال المنظر، وكنت بتطلعي من عينيهم وكتين يفرحوا أو يندهشوا أو يفتفشوا سواعد بعض أو يتكلموا عن الأرض وسلام العالم، وكنت غريب الوجه معذب ما أحلاهم شالوا معايا الهم بالجملة وهتفوا البحر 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 جوا المركب فضلوا يغنوا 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 شوية شوية وسكت المركب وكل الناس اثنين اثنين فرح اتكلم بلغتين وكنت برايا جاني حنين الكون اتكوم غور غور جوا في صدري واتمنيت لو كنت معايا. شكرا لكم في هذا الفرح الجميل بتشريف الأخ الصديق العزيز الشاعر أزهري محمد علي، واحتفالا كذلك بهذا المنتج الجميل الرائع طوبى للغرباء، فطوبى له وطوبى لكم، وهنيئا لكم بهذه الأمسية الجميلة مع أخونا أزهري. لا أريد أن أطيل وأستغرق زمنا أطول، لأننا كلنا في تعطش للاستماع للشاعر أزهري. أزهري طبعا يعني عرفته منذ فترة يعني طويلة، لا أريد أن أذكر التواريخ، ولكن أشهد له أنه كان حريصا ومواظبا على شهود الصالون الأدبي في أمدرمان في البيت، كان يحضر يعني يركب له المصاعب من الحصاحيص كل أسبوع إلى أمدرمان، وكان يشكل حضورا زاهيا وجميلا ورائعا في ذلك المجلس في ذلك الزمن الجميل.
أهداني هذا الديوان قبل يومين، فوجدته يزخر ما بين لفتيه بقاموس ثر وصور عالية متفردة، وهذا هو أزهري محمد علي، مدثر بين رقاع ديوانه كما يقول الشاعر التجان يوسف بشير. فهو شاعر صادق الإحساس، صادق المشاعر، مهموم بالوطن، شاعر يحتفل بالوطن، ولا خير في شاعر يفتقد هذه الصفة، ولا خير في وطن لا يحتفل بشعرائه. مشاركتي المفترض انه يعني تكون القاء ضوء على هذه القصائد فيما فهمت، ولكن من السنة التي استنها الشاعر المتهرب من الشعر وهذا المهدي حاقر لكم بعض النصوص. ما فيها استهبال. في الفترة الانتقالية ونحن نتهيأ لتنسم الديمقراطية المنشودة، انعقدت كثير من الليالي السياسية كما تذكرون ويذكر أبناء جيلي الموجودين ومنهم أكبر، أنه كانت هناك أسواق في الميادين العامة لقيادات سياسية كانت تروج لبرامجها المزعومة، واستشعرنا في تلك الفترة أن الخطاب كان يضل كثيرا من مرامينا التي ننشدها. كانت آخر ورقة كتبتها ورقة إلى صناديق الاقتراع، وهجرت بعدها إلى الإمارات، وقرأت هذا النص أول مرة على هذه المنصة. علي الطلاق مكاء صلاة اليمين عليك، علي الطلاق مكاء صلاة اليمين عليك، وحج اليسار إليك نفاق، وأقطع حد ذراعي رهانا ستصبح ثم تراهم سمانا، وثم يشد عليك الوثاق لتعرف أن المنابر سوق، وأن البضاعة أنت، وليس هناك إمام، وليس هناك رفاق. ستعرف أني نصحت بقلبي، وأني صدقت علي الطلاق. هذا مقطع شتات شردنا هم السترة، شتات شردنا هم السترة، فارق بين درب السترة، ما من صحرة بقت فيها نار الزيت، ولا بارك توهج صادق أو كالضاب لوح بيعسو، يا ريت وراه وراه في الغربات، إلا طفشنا من البيت عشان البيت، وطرنا هوينا في الغربات عليه عين اللهب عنيا حرابة روح، جبرنا المرعى لحالا بقالنا أمر، وقلب الحر أحر علي وطن مجروح. ترانا على الصحاري البكمة يا أم الحسن، سردبنا للمكتوب نسيح ونسوح، شنو الوكرنا في هالضيقة، شنو الوكرنا في هالضيقة باسم الدين، بعد ما كان كنا صحابة كان خلابه قولت حب
وكان تجابة كان سيرة شرافة ولوح صبح لوحات على الأسوار ومليون ميل بقت زنزانة وين بتروح؟ شنو قسمنا بالكيمان على بيتين وكل قطيع على جناحين وكل جناح على ريشتين وما بين بقينا الليلة بعسكرنا بسكرنا بلوز القطن بزيتنا بالجامعات كحبة عيشة بين ديكين. تطير عيشة الوهم والهم تطير العطشة بين نيلين وين بنروح ورانا عيون صغار وكبار وكم من تار ومرهون الهدف يا يما مرهون الهدف خنق بالعبرة حلق الشارع المبحوح ومرهون الهدف يا يما فوق راس الوطن والقوس يبس كسر سهام النار وجف الروح شنو اللي وكرنا في هالضيقة يا صاب السهم في الدروة يا صبح حشاك محروق وانجاز المراد يا يما لو كان اليمين مطلوب يمين ما بيشنق فارسا مثل والدبكريك في السوق حليل السوق حليل الشارع المشنوق حليلك يا وطن مسروق على بابك أخي الصادق وعشرة التحية على بابك نهارات الصبر وقفات على بابك نهارات الصبر وقفات بداية الدنيا بداية الدنيا هن وقفات وكم لهفان كم ولهان وكم طاير بعد نتف جناح وراك نفض حرندام توفات قطع شابت هواك من قلبه إلا هواك نبت تاني على بابك وقف تاني الغمايم شاقة جوف الليل مسافر فيها وحداني بدون جناحات يغنيك الهنا المافي يغني لك رهفة حسه يفنى عليه جليد ماله يحلم بالشتا الدافي وقدر ما يمشي في سور الزمن خطوات يلاقي خطى السنين واقفات على بابك يلاقي هواك نبت تاني ملى الساحات تحية مرة أخرى لأخي الأستاذ الشاعر أزهري محمد علي والتهنئة لكم بأن والشكر أيضا لا ننسى لكل من كان وراء هذا وصول هذا الديوان المتميز إلى أيدينا والتحية والشكر لكم. طيب أنا برحب بكل اللي انضموا لنا واللي تكبدوا مشاق السفر والحضور وشكرا لك الأستاذ عيسى آدم والأستاذ علي إسماعيل على هذا الحضور وشكرا لصديق الدكتور محمد بادين اللي شرفنا الآن والأستاذ حمزة سليمان والمحطين لكم المحضر شكرا دكتور يونس على هذا الحضور الطيب وشكري خاص جدا جدا لصديقي
صلاح الكجم اللي تكبد مساء يعني مشاق السفر لحضور هذه الأمسية من جوبا إلى أبو ظبي. اتلاقينا في صالة المغادرة في مطار الخرطوم وماشي جوبا وأنا جاي أبو ظبي، وجهت له الدعوة ووعدني بالحضور وكان قدري وعده، شكرا لك كثير. الحاجات اللي استفدناها جدا انه لقيت صلاح الكجم في صالة الخروج، ما في الصالة الداخلية، ما في السفريات الداخلية، الناس بقت تسافر ليجوبا من صالة المغادرة الدولية بكل أسف. أنا لابد أن أقول إنه الناس الديوان من الديون، الديوان مصادفات كان في الديوان الأول والضاحة اللي هدا كان لمصطفى سيد أحمد وإلى امتسال، والكلام ده 97 مصطفى كان رحل، الامتسال كانت موجودة، تم إهداء الديوان لها وهي بيناتنا تجمل حياتنا بكل تفاصيلها، وتم إهداء الديوان الثاني لها وهي في رحلت في العام 2006. كان الإهداء الأول في وضاحة إلى ميثاق نفسي عني خارجي إلى مصطفى سيد أحمد الذي لا نعرفه إلا كالبرق في قبضه، ثم إلى امتسال التي علمتني أن اختسام النبغة شيء ممكن وأهدتني كل كمجان. وبيجي الديوان الثاني مهدى إلى شخصين، إلى زوجتي هند التي رتبت حياتنا بشكل رحيم، وأيضا إلى امتسال إلى هند في كامل الإخضرار غايضت بساتينها بسنوات العجاف، انتخبتها رفيقة لي فكانت رفيقة بنا. ثم إلى امتسال في واسع البياض تناول نومتها المجيدة وتغزل ضحكتها طويلة التيلة وتغني جسد الفاجع أوسع من جلباب القصيدة، يا وردة باغتت الندى بالزبول وهربت الرحيقة إلى نجمة بعيدة، ودخلت زي خدت نفس، مرقت في لمحة بصر، مرقت لا حس لا خبر، لا لوحت يديك تلويحة وداع ولا سبت جنب الباب أتر، هشيت أسراب الحمام وفشيت في الأرض السلام، وكأنك أنت المنتظر وكأنك أنت المنتهى وأول تصاريف الغدر، ونحن ادخرناك لليالي الحالكات للزمان المر، وساعات الخطر رديت فرضك والنوافل والباقيات الصالحات، يا صالحة وانت على سفر، يا الله من هذا السفر، يا الله من هذا اللهيب، من وجهها الطلق الخصيب، من كفها دعاش المطر، من ضحكته ورقة الصباحات الحليب، من وشها المليان بطر، أنا خفتها تفتح شبابيك النحيب وتشور عليه روحي الفتر، وأنا شفتها في لحظة الحلم الغريب تتوالى في الخاطر صور كانت حكايات كلها وأضحت مواجع كلها، أدمنى وجعل إترار واحتجنى للحظة مجيل في ظلها، احتجنى نكتب لك قصيد ونغني من حبك بحر، واشتقنا للحظة الزمان المترعة زمن الأمان الطيبة والريد والدعاء، القلب فاتح والخلايا بوابة كلها مشرعة، العاديات عدت عليه تعب الجسد وركضت خيولك مسرعة، وليه راد في ضيق اللحد والدنيا بهذه السعة. الغيم متناول إليك والقلب بور، والمطر زي ما تشتهي
أرميني في أرضك بذور لميني من وجع الغياب، تلقيني في دمك حضور والديني مفتاح السحاب، نرسم مسارات الطيور يا مترعى مفتوح شارات المرور ما بين غيابك ومشرع الحلم الفسيح، ضاعت محطات الوصول من حيلة الخطوة الكسيح، غدرت تباريك المناحات ودعي سنين العمر في قفص التباريح، والذكريات في كل ليل تفتح حنينك بيت بك وتعصف رياح الفرقة بحلم المراجيح، غدرت تداري الحزن في القلب الذبيح، غدرت تداري الحزن في القلب الذبيح، لا انت اخر الانبياء لا انت في حلم المسيح، ويا صالحة ويا نضلك في الطريق، وين خطوتك في الرملة صريها في منديل عبق ومديها بحق السنين والعشرة والدم والعرق، ايدك في دسوة سوا من الصباح حتى الشفق، من الشفق حتى الزوال والقمر إذا اتسق، وكما اتفق نجلس عليه ظل المزاج نتعاطى ضحكات الحبيبة ونحتسي كاسين من الحب الرحيم، ونقراها باسم الخلق نقراها حرف حرف، نسكب صهيل الدرح في صمت الورق، ونلقاها في الريح العصف قدر السنين اليانعة وتحتحت صفق، ونلقاها في ظهر الخيول بتفزع من صوت حوافير في الصبق، وتهرع كل ما اشتد الرهان وبانت ملامح اللفة في آخر النفغ، نلقاها في جيت الضيوف والفرحة كل ما الباب طرق، نلقاها في خطة الراس والحلم في الهجع من طال الأرب، نلقاها في ظل الصباح الونس ضحكات الصغار وطقطقة الأصابع طق طرق، نلقاها بآخر رمق وقفت عليه حد الكفاف ورمت السناسن في الطبق، فجت ظلامات السنين وقامت على ذات النسق، مدت إيديها على الحنين ورشت المشاغبين بالنبك، ويا صالحة لميني على سراك واحفيني من هذا الرهق، وسلميني على المعاك السابقين الطيبين الصادقين اتجملوا العالم هناك، طفلة وملامحة من الرؤاد موؤودة انت على التراب موؤودة، كانت في حشاك انا شفتها بتضمد احزانك براك، وانا شفتها في البحث في هيئة ملاك، في جيد باغات النجوم وفي ايده اغصان الاراك، انا شفتها في ذلك اليوم العظيم في نشوة بتردد غناك بحسها الرطب الرخيم، فتحت عليك في الكتمة شباك النسيم، حضروها كل الأولياء الصالحين في الطور مع موسى الكليم، مرقت بواطن الأرض من رحم الأديم وفتحت مصابيح الخلاص في عتمة الليل البهيم، وأنا شفتها عبرت معاك حبل الصراط المستقيم. ومرقت أجمل ما يكون إنسان على كف النعش، مرقم معاك بنات كتار وغابا وراك بنات نعش، ركا علي دم الغروب وفرم معاوش الدغش، وردحا علي حس الهبوب وانا حسيه قال انطرش، غشرني بموية الرهاب وشنقني بحبل العطش، وعدتهن ما تواعدن وعدتهن ضحكاتنا اللبن الحليب والقمرة مرة مرة بتشبهن، ما شفتهن شافني هن ما بين طشاش السكة والشوف البصيص، شبهتهن غزلني من خوف الرخيص، شبهتهن حزنا علي وحزنت أكثر منهن، وبكينا كلنا من دواعي الخيبة والحظ التعيس، سرقا صهيل الجرح من خلف الكواليس، وكتبا تراجيديا الصراع الجف وإمرات العزيز النسوة والدم والقميص، مديت إيدك للحريق بقن أصابعينك شموع، والقلب كان حنة عريس وبكيت والوش منطرح، ضحكنا وليت في الجرح لمعت دياجي الأرض في ضوء الفوانيس، ما تلبس ثياب العطش تلفح النيل قرمصيص، وادخلينا على عجل ما شفتهن شافنين ما بين طشاش السكة والشوف البصيص، شبهتهن غسلني من خوف الرخيص، شبهتهن حزنا علي وحزنت أكثر منهن، وبكينا كلنا من دواعي الخيبة والحظ التعيس، سرق صهيل الجرح من خلف الكواليس،
وكتب تراجيديا الصراع الجب وامرأة العزيز النسوة والدم والقميص مديتي ايدك الحريق بقن اصابعينك شموع والقلب كان حنة عريس وبكيتي والوش ينطرح وضحكنا والليد في الجرح لمعا دياج الارض في ضوء الفوانيس ما تلبس ثياب العطش اتلفح النيل قرمصيص وادخلين على عجل يا صالحة من باب السلام مفتوحة أبواب الفراديس تفضل. طيب نمرق من الجودة ونقول بعض الأغنيات. مشتاقين حبيب القلب يا طيب براضيك وين أمس ما لحق تمز عليك ولما السالم طيب الأغاني حنين سنين مرت عجاف بالحسرة ما خلت وراها سنين ورغم قساوة الفرقة وعذاب البين رزاز في روحي حسيتك مسكتك وانزويت شارعين ودسيتك من الشك الملانية قين براي في سري غنيتك رميت الهم عليه ظهر الغنى المسكين وكان يا ريتني يا ريتك قريت الخطوة يوم ماشين مشوار الهوى ودرني يوم فترني بأمشي تعال بعدين وكيف دودرني لقلب الحبيبة كمين فتح في ضحكة الوردة وغرس في خسر السكين وباع سر الرحيق للسابلة وسراب النحل بالدين صرخ جوا الحنايا وسن واهتزت مشاعر الطين ولفظ بحر الخطايا وطن بين غوسين وطن مفصول شمال ويمين ويتبدد حلمنا سدى حتى الجرح النزوح في الروح فما ضر الخلايا إذن ولا فضل في ايدك حين شان تزرب دموعك طن على الزمن البكيت وضنين وزدت علي العليك وهن لا حصنت بياسين ولا بادلت سوء الظن ومشتاقين حبيب القلب يا طيب راضيك وين بريدك وقلبي قلبه عليك انت ولا عليك ما لك سارح بالغناوي غنم ابليس وتنهر في الحنين بيتك وتلعب بي بين حبلين براك انت اللي بيت الدك وشديت الخيال والخيل محل دقت مضارب المك محل نخت زوامل الشيل بقيت انت اللي عليك الرك تباريك النجوم في الليل نباريك نحن بسك سك حليل وقليبين المسكين يا غالد في اليقين بالشك ويتشرف يا عيل لك وشوفتك بالكثير ياك وجدني لي بعد الزمن شك المشاعر وفنقها وقعدت في ايدي اليمين جريتني 50 بالخطف انزل عليه واحد غناي بالراحة زي سرب القطو اقفل وراك باب الظنون رضيان تشيلني قريب غد يا مالي عيني باليقين وماليني ليه حد العشق لمتين بتتوارى وتبين لا تصفى لا يوم نتفق انا كل ما اعتب عليك من شوقي بشوق بنحرق يصبغني درويش الغرام والقاه في ريدك غيرك قمرك من الوهج العلي وادخل عليك زي البريق تدخل مثل ظل الضحى وبالراحه تمرق من سرد فاض الحنين والشوق والريد بحر واشواقي من شوقك فرق فرق المشاعر ما نست غدر الحبيب ولا شمتت فيه الخلق فرق الحنين من زور بريدك بيصدق كل ما طراك بالفرحة يشهد ينشرق وانت لهناك لا حن قلبك لا شفك لو توهك وهم الظنون من يوم سكة بتتلحق ويا تعجر تهون عليك لا تسوى لا يوم تستحق ناظمني بخيوط الحنين ولساني في غناك من طلق وانا ما حدقتك من زمان كان اصله الريد بالحدق ناظمني بخيوط الحنين ولساني في غناك من طلق وانا ما حدقتك من زمان كان اصله الريد بالحدق قمرك قدام باب المروق لو مره نقدر نفترق وادخل بدسك في العروق ما اصله دساس العرق يا مالي عيني باليقين وماليني لي حد وزي دق الوشم في قلبي قعدت نورة
وفتحت للمطر أحزان شعرت ضحكة المحضورة. أه من نورة، أه من نورة هبابة نسيم الكتمة في الشجر والجواسي صبورة رغم الحاجة ظلت في العدم مستورة لا لامتنا ولا طلعت بالفعل عنطورة. يوم سكبت حليب الضحكة ما ضراها لو عزمتنا ولا براها دخلت بيتنا كان تلقانا بصمتنا. نمشي وراها يبقى جميلة في ذمتنا ويجعل غربة ما هماها والناس بالملام زمتنا وغدر لنور خطوات الوجع بمشيها وقدر ما وزعت الكلمات علي ضاقت معانيها ورمتني الشوفة واللفتات وبوخ شاييها وسراب القمار الراحل والغيم النزل غاشيها ضحكات الوديعة السهلة ما عرفت تصر وشيها خطوات البديعة المهلة ما رج الكباب مشيها كفكفنا الدموع بغناها كفكفنا الدموع بغناها ما كف الحديقة بكانا وكفكف البرق دساها بدمع الرزاز بكانا غلبنا الهوى وغالتنا يوم عكس العرق فكان لا دابت أرض دلتنا لا أتر يودي مكان زي دق الوشم في قلب قعدة نورا. وأخيرا تفاصيل لصديقي معتصم الطاهر. يا رفيق الخطوة يوم عز الرفيق ويا بشوش العشر والحس الرشيق ضيق المتاهات اتسع ما خلى لا عدل لا صديق وشوف كل حاجة مشت معاك ودخلنا يا داب في الغريق كل الحواس عاديت بالضحك المعافى بالطيبة والحس الأنيق أخضر وريف الفطرة فانوس النفوس تصبح صباح النجمة والطير الطليق وتمر مرور النسمة ببيوت الفريق تدي العصافير وجهتها وتفتح طلاسم الكلمة للشعر الصعاليق وتتدفق بشارة خير وظل ممدود وفك طريق ولي وصديق وصادق والزمن زنديق. الليل كفيف يفتح منافل أغنيات والبيت خفيف علقنا في النظم السكات تدخلنا من باب النزيف بشرنا في الحزن العتيق ومرقنا من شرف الرهان شرينا في التعب العراريق ساقونا في الليل للبطان وركزنا جلاب ورقيق وصقرنا في ظل الدخان السلة بورق الحريق هبشنا ملقين البنات مرقن بنات الواطوة الوجع الخوازيق مرقن وراك مرقن ينقم من خطاك تعب الطريق ضجر المكان والحيرة في صمت الستاير والشبابيك والمقعد الفاضي الملان والدنيا توسع تضيق وانا في انتظار وش الصباح يمرق خيوط الضوء من الفج العميق اطراق يشرقني للاسف وتخلقني بالعبر التفاصيل كل الهواجس والظنون تترص في دمي وتجيف باب الحكايات ينفتح وتدخل زجاج الكتمة زخات الخريف في حس حسك احسك حستشد يجرح سكون الحل في الليل الكفيف اشتاك ويضربني اللرو وجواي تلقلب باب حراز وفي دميت الشرقد دلو تكبر دوائرك وتكتمل سرفت كاسات النعاس وانا لسه في صحوك سمي البنده على اولاد الشتات اتحجبت من الليل الكمل وغنينا غنوات البنات على قدر ما الشوق يحتمل ادخل على الهم من سكات وانساه جرحك يندمل ونقط براب عسل الكلام بيجيك زي صف النمل. انا بيك بيك حمدني الزمن وتصره في خدة ودع وغالتني في جيتك غلاك وزماني في زلة لسان يوم زل خطوك في الصراط علقت طلك في الظلمة وولدت من سم الخياط ما تشمد بنات اللهفة فيك لو جيتنا خسران الشراط تركز عليها وسد الاليب والصياط وامرق من الخدر اللذيذ في الحضرة آخر انبساط والدبة في جلد النميمة الطعمة سلطان مجالس الونسة قعدات المشاط يبدن الكلام بيكر وشيلن بشارة خير من العين العنية دقر يا متخبي في سر السرير بريق وكامن في المعاني مغر من الهباكة في عصب الأغاني حريق وشالك في القصيدة نطر وعبت لي دروبك تاني أعود والقاك في سر الغنى وتلقاني في الدم السرف في عروقك دخلت عليك من باب السما الوراني حويت ضرع السحابة حلبتها الغيمة تنقنك فوقك وكتفت البحر بجنه
من جن اللي بيموت بشوقك وحفيان في الطلاب سارقت في طرف الحنين بنوقك صحيت النحل هشيته من عسل الحلاوة طضوقك وفجيت العطش نقعت ناداني التراب حلوقك سرت الأحاسيس السبيل عطشان بشوفك في النهارات والرمض واقف على طرف الأصابع من فلت تاوقت لي من حافة الزير في السبيل تاوقت من نفسك على نفس الفراغ الغاع أنا كنت زي عابر سبيل لو احتليك وأنا ذاتي غرقان في شبر تضحك معاي واضحك عليك قايلين بيلا الخدير رديني يا صاحب ايديك يا صاحب ايديك ما نحن اثنين في العدم نحن امتداد الذكرى والشوق والندم نحن اكتمال المدعى بطعم الألم زي شوكة في راحة القدم تقعد تنقبها بالصبر وتكريها بعسل اللضان والنشوة تحت برم بيناتنا هم من كيف وكم بين الأغاني الهابطة والصوت النشاز مفطومة من لبن النغم وبين انجذاب الغنوة للحن الخلود وانفتاح الزاد على الزاد والشهود ووجع المسافة الواقع بين النون والقلم والبيننا يا صاحب نعم أحراش وغابات من حريق بين المتاهات تنفتح وتنصر زي شهقة غريق وبيناتنا شبغ الوردة لركة فراش يمتص من روح الرحيق القاك وفيك وانده عليك يا رفيق الخطوة يوم عز الرفيق ويا بشوش العشرة والحس الرشيق ضيق المتاهات اتسع ما خلى لا عدو لا صديق وشوف كل حاجة مشت معاك ودخلنا يا داب في الحر التحايا والود والترحاب لأبو الزهور في دولة الإمارات الفتية وغاب كل شيء جميل في السودان حقيقة يعني على امتداداته وبقينا نبكي على الزمن الجميل السكة الحديد سودانير مشروع الجزيرة يعني مشروع الجزيرة ده على امتداداته من حليوة القدام وشنق والسعة بطاقيته شامف الحلة ساوكنتين ولغاية والسلفاب مصطفى السيد أحمد وإلى المناقل وإلى ود مدني وبعدها في الصعيد الجوان يعني الجزيرة وخير العميم واللوز الأبيض المنشر يعني حقيقة اللون الأبيض الجميل ده في الجزيرة والخير العميم ما فضلنا منه غير غرة أبو الزهور ده بس ما هو كبير على فكرة يعني الزول ده اسمه أزهري معناه مولود بعد 56 أبو الزهور حقيقة من القابضين على الجمر في حواري وشوارع الخرطوم وهو من شعراء المقاومة القليلين الجراف بتاعهم في تصاعد مستمر ونحيي نحن ما شغلتنا دي سوات البلبر عوام يعني حقيقة ولكن أمثال الأستاذ أزهري يعني هم المقاومون الحقيقيون وهم ضمير الشعب في الخرطوم يعني فنحن بنحييه و بنقرأ أنا من نشوفه بالزهور بتذكر ثنائيته مع حميد وثنائيته مع مصطفى السيد أحمد مع إنه يعني مصطفى وحميد التقوا كرة أخرى أو نزلة أخرى في الدوحة وقدموا لنا الجميل المفيد يعني فبحيي ذكر الشاعر حميد في هذه الليلة
وبقول سلام يا حامل الأختام. بعد نشفة عروق النيل، بعد نشفة عروق النيل وجفت وردة الأحلام، بعد نشفة عروق النيل وجفت وردة الأحلام، بعد مات الأمل مخنوق وضاع وتنكست أعلام، بعد غابت شموس الحق وخيم فوق دروبنا ظلام، بعد أصبح كلامنا فيها أي كلام، نفض إيدك بقيت مارك، عرفت الحال صبح مايل، أبيت ما تخوت مع الخايدين، وبيت ما تبيع كذا البايعين، وبيت ما ترهن الأقلام، وكنت حزين وكنت سجين، ترد فقت من وحل البدن والطين، سريت بارد تصاعد من غمام لغمام، تغيبني وتسوي سواتك البدورة يا حميد، تغيبني وتفوت دارك وترحل من هويد لهويد، تغيبني وراك تطفي مصابيح الشعر والفرحة والتغريد، ولسه علينا عندك فيها باقي قصيد وباقي نشيد وباقي نشيج وباقي سلام وباقي كلام، ولسه علينا عندك فيها باقي نشيد وباقي نشيج وباقي سلام وباقي كلام. حرام يا حامل الأختام، حرام يا الساري والله حرام، تسافر فوق جناح الشوق ولسه ما شبعنا كلام، تسافر ونحن فيك ماسكين وانت تشابي لا قدام، معاك كم كنا نتحمل وبعدك كيف نصل للكيف وكيف نتحمل الآلام، غافلت البلد جملة، غافلت البلد جملة وبنات نوري الغناها عليك، وغافلت المدن راجيات بنات الجامعة بالأشواق عين الليك يدوبا في صدى صوتك دلال وجمال وديالكتيك، دي انت القدة بكرة بجيك ودون أسباب حجبت وشيك، غفلت الورق قدام وشهدت السماء والصحراء والأيتام، وتواريت بعد صلي الصلاة النافلة في التمتام. عجيب يا حامل الأختام، تسافر فوق جناح الشوق ولسه ما شبعنا كلام، مجازيب الحروف أشواق وغرقانين يا لهوبك، مزيدك في البعيد طواي مصوبر فيه لا لوبك، وانت تنادي بالحضرات تغرف وتسقي من كوبك، تقطعنا البحور بشويش وماسكين في طريف توبك، وفجأة قمست لا قدام وجاك الحال، ومن الحضرة جاك نسام وناديت يا الحبيب لبيك ومديت بيوشيك عجلان وسايق الخطوة لا قدام، وتمديت بعد ركيت على الدار الوسيعة غمام، وخليت المدن مقلوبة تبكي وراك وخليت المدينة حطام. عجيب يا حامل الأختام، تسافر فوق جناح الشوق ولسه ما شبعنا كلام، كنت حزين وكنت سجين، ترد فكفكت من وحل البدن والطين، بس لكن كمان شي ذنبهم ديل العلي باكين، أولاد الشمس شلابني عملة خال من الحلاضي والعدام رهاف الحال، والمدعففين بالمافي داخلين العفاف رأسمال، والطاوين على فدلق مكمة أيام، يا حميد تسيبهم كيف وعارف قسوة الأيام، ويا حميد تسيبهم كيف وعارف شهوة الظلام، ويا حميد تسيبهم كيف وعارف لعنة الحكام. حرام حرام يا حرام، تسافر فوق جناح الشوق ولسه ما شبعنا كلام، زمانك ومصطفى الألحان زمن كانت بحورنا تساب، تغزل من قطننا حروف وتنسج للبلد جلباب، مواويكم لهيب النار وليهم في الشموش انساب، نيازك في الفضاء طاشات بين نور عليها النور وبين الشعلة والسلفاب، نيازك في حشاها سموم تجيك بفوق تحوم وتحوم، تفج الليل وترجم في شياطين الكراسي الشوم، تتاوي قليبي ويتات الغبش بالنور وتحرق لبيوت اللعنة في الخرطوم، شواظ من نار على الظلام وبردا للضعيف وسلام، تشلع فوق شباب النيل وتضوي بروقة ما بين اليمن والشام. عجيب يا حامل الأختام، تسافر فوق جناح الشوق ولسه ما شبعنا كلام، الناس الضياهم راح
والناس الضمير غاب، الماكلين حقوق الناس ورافعين في الأسنة كتاب، طول كفك املى حرام وقصر كفة الجلباب، الفاكين دروب الصاح والماسكين شريعة الغاب، وكل ظالم وكل جبار معلق في رقبته رقاب، ويات من كاتم الأنفاس وشارب من دمان الشراب، ديل باكين مع البكاي، ديل باكين مع البكاي وفرحانين ورا الأبواب، ويوم الناعي جاهم ليل شالوا نباك بالترحاب، قاموا يهنوا بموتك ويشربوا بارد الأنخاب، وقالوا ارتحنا من صوتك، بس لكن رجاهم خاب، صوتك بالبلد مشهور وصوتك في القلوب مدفون، صوتك في حكاوي الناس وفي وتر الغنى الملحون، صوتك في سواق النيل وفي عصب النقي مخزون، وفي الدارات تلو تليل شبال وانتك العرجون، صوتك كان لقيمة وزاد وقوت للجاي على الممكون، وفي الطابور صباح انشاد شقاوة الشافع الدرهون، صوتك نمة الدربال وفي صوت المتر مدفون، وفي السكة الحديد ممدود وفي زيت المكن معطون، يبلل في صحار الصيف لها تجالب العطرون، والكاس الهوى البارد تحت الزنك والجملون، صوتك في البعيد غناي، صوتك في البعيد غناي، يدوزن في غناوي الكون، وفي حلوق الغلابة هتاف يفيش لي عبرة المغبون، ومزروع في صحاري الهم يفرهد في الربيع كملون، أزاهر زاهية كالأعلام تضاحك وردة الأحلام، ويصحى الليل مشاعل نور بياري وانتصار وسلام، وتمرق في الربيع أجيال شربت من غناوي كفال، وكنت تكب عليها غمام، سلام يا حامل الأختام، غنيواتك بنات الريف دعاء شنسمة في الوبان، رقيص القمحة والعيش ريف، غنيواتك جناح رفيف وللبايتين قوى كسرة وملاح رغيف، كنت عفيف وكنت شفيف حارس مشرع الأوطان، وكان الليل مخيف وكفيف، سنين قلمك بدي قات ابن عوف الكاسر الكشيف، وانت مخون وصليل مباري القيف، حارس النيل وتطعن في تماسيح الزمن والزيف، معاكس الموج وضرباك الرياح الهوج، والمركب تلوج وتلوج وتدفر فيها لا قدام ولا قدام، لأن جنبيت ولا تمديت وتدفر فيها لا قدام ولا قدام، لا كليت ولا مليت وتدفر فيها لا قدام ولا قدام، وتدفر فيها لا من شالك الهد. نتغزل يا أبو الزهور ولا ما بنشبه الكلام؟ ده غزل الثانويات، قصيدة من الثانوية، أيام الزمن زين والشعر مغطي الاضنين، مزامير الأسى بتنوح وتدلق في سباليق الدمع يومات، مزامير الأسى بتنوح وتدلق في سباليق الدمع يومات، وأحلامك على درب الزمان بتموت وانت تغني المسكين، وما عارف زمانك فات من جابرك تعدي على سنان السيف، ولين الغربة زي هدام بياكل من خضرة القيف، وكل ما تدي من عمرك يقول لك هات، برو قريت مع البياح رفيف في شال، وكل ما حروم يشوف لمعانا رشة فال، إشارة حبيبة لناسا دليل ضال، وتزرع في قلوب التاه شتلة ملانة بالأمال، وين ما تشيل وين ما تخط برقة هداك محل ما شال، أنا تلفح ضفاير السمحة واتنكب حواجب السمحة عاملة جوبي بالأمال، أشوف لي شوف يا رفري في تخيط العد معقد النية، واركب صهوة الصهال، أشق الليل بلا مشهاد بلا قوال، أناضح الكترة والسيالة عاين في بنات تعشل هناك ضاويات، أشوف أقراب ويا نويرات فريق الداير وما بتنطال، أجلد الراحلة بالنوناي أمد أنفاسي في الدوباية، مني ريحتي باللغية وغناوي الفال، شموس طلعت شموس غابت، وحتى الراح لغت شاخت من التسويف وطول المدة والترحال، وأنا اللي أصبح زكاة الجيل أحلم بعناق الريل،
وبابي سلام ورستو قبيل وفضل منه كيف الحال وزي الحال. وصوت البوم على الأبعاد ينعى رعيل مشى وما عاد عفى الخاتمة دمع الحرقة يوشي الفوق زي الغربال. حليلي أنا حليلي أنا وحليلة ملم بهاتيبه وراكب ليه فوق صحار ومقطوعات عراقيب وعشابي عليه دائرة خطفه إلا المثلي ما بجيبه ولا بالصدفة حدثوا فيه يوم ربان. بقيت ناس عقابة تروح بقيت ناس عقابة تروح حساد معروق مسمر فوق ركاب الخيل وجسم نحيل يروح في الليل مثل مضرب معلق فوق نحاس جلجال. أماني كثيرة تتولد إذا توهمت إن على مشارفكم لأن حقيقة عارفكم بتحتضن بشرفكم تقود خطاه بالصبق وقدحت الحنة والشبال. بدور ناس مشارد خير يجيب الصبي من الصبيان ألاقي الكايس وبعد الحالة سالب وقالب بلا حضان وتطفر دمعة الحرمان تتبسم نواحي الدنيا يشلع نور يضوي ظلام سنين الطال. بدور في الطياب أسفاري من الهم أشر البسمة فوق ظل ظليل الوين جمه ساعة روبة خلف الساق نوق مرتاح غني مقاطع الأفراح مواويل انت رد الراح وتهد الضال ونتقاود أنا وزولي ونتلاوم وامشي بعيد حلف بغلا وتريد نادي كم رجاتي كمان كم روع عليك قضعت حشاكي ولدك الوحيد تغيبي وتضوي مما جيت حصل في دربي شفتي جديد حصل قسمت للأطفال حلاوة تغيد حصل غنمت غير كلبي وعجاج الصيد وتاب القمر في حضرة ملاك الرحمة تتكلم أقول ليها القمر خجال. ما أسل ليلة يوم باكر ما أسل ليلة يوم باكر بتبقى حكاوي يتحكوا بها للريف على الوديان إذا غنت ليالي الصيف يهدهدوا بها طفلا فوق حصير النار ونافخ الزيف وتضحك بها ناس حبوبة ساعة يرقص الفنجان وتتحكم ملوك الكيف وهو الكلمة شان ترفع ستار الكلفة بين الريح العزام وبين الضيف وتجري على لسان عقال وتنزل في قوالب الحكمة والأمثال. حليلانا حليل ملم بهاتيبه وراكب له فوق صحال ومقطوعات عراقيبه أشابع عليه دائرة خطفه إلا المثلي ما بجيبه ولا بالصدفة حتى سبه يوم ربان. بشيشك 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 يا بشيشك يا دريب والدار بشيشك يا دريب والدار بشيشك يا زمن غدار بشيشك يا كلاب الدار. ليش ليش بتهوي في ولدا محرك بلهيب النار وجاكم من أواخر الدنيا فوق عذاب وتحته عذاب وزادوا الشاي اليابس وما ملالوا جراب لو ما خاف أكون كذاب. تقول شايف عيناتك تتاوي بشقوق الباب وصوتك ساري من مزمار أبوي زرياب يقول لي حباب حباب ولد ما طويل غاب حبابكم أبقوا لا داخل تعالوا قراب حباب وحباب ومرحبتين حباب وحباب. لا أريد أن أطول أن أطيل ونرجع لأبو الزهور مشروع الجزيرة الباقي القطن طويل التيلة فليتفضل. ضحايا فجر المشارق غابت الفانوس ليمين شيدت في جواي صواحك الفرح شيدت في جواي صواحك الفرح وفتحت في دنياي مسارح
وفتحت في دنيا مسارح للروح بكيت لي سك وعيون بكيت لي سك وعيون بكيت لي سك وعيون لقدر تطولي عشان اجيك لقدر تمن غير رفوم بكيت لي سك وعيون بكيت لي سك وعيون وحكيت لي سك وعيون لقدر تطولي عشان اجيك لقدر تمن غير اكون وانا بيك ما جيني الكلام انا بيك ما ليني الكلام انا بيك ما ليني الكلام انا بيك ما ليني الكلام حركت بيك عصب السكون حركت عصب السكون جنبت ليك الغيم رحب قرصت ليك النيل زفاف جنبت ليك الغيم رحب قرصت ليك النيل زفاف عرفت ليك الشوق غفور وفرشت ليك الريح I'm
أكون والضحايا فجر المشارق الصباح الباهلون والضحايا فجر المشارق الصباح الباهلون يا بني من خبز الفنادق وابت الأبنوس عيوني وابت الأبنوس عيوني وابت الأبنوس احتمال يا شاكيا والحلال
تجربوني يبكي لحظة عشو ندماننا تبقى خوف منك جايبا لحظة خطاك على المواعيد وهم هوا ماشي على سكة عدو وبيجي تغني عليك غناوين حسرة ولا سر طويل. أنا حقيقي شاكر لكم جدا جدا هذا الحضور الطيب المؤازرة والمشاركة ربنا يجمعنا بكم دائما إن شاء الله في وطن طيب ومتصالح ومسالم ونقول أسفين دقينا في نحشك آخر أسفين وبعناك رخيص للتاجر فيك بالدين من 69 ل 89 لتزع وميتين وسوق وسوق الساقية السوق باسم التمكين بالجملة اليوم ونصوص الليل صاحين نتباكى طوايف وحزاب ونعاين فيك وساكتين ايدك في النار تبشر تحت السكين اسفين دقينا في نحشك اخر اسفين وبعناك رخيص للتاجر فيك بالدين من 69 ل 89 ل 200 واسوق واستاذي السوق باسم التمكين بالجمله نيام ولصوص الليل صاحين نتباكى طوايف واحزاب ونعاين فيك وساكتين ايدك في النار تبشر تحت السكين ويا الله لطفك يا لطيف احفينا من هذا الهرج من غصة الزمن النزيف الحاجة والضيق والعوج يا خالق القوي والضعيف أصبحنا في غاية الحرج خدعونا بالدين الحنيف وحكمونا بصوت العنج وزخت رصاص في الراس من سلطة معطوبة ما بتسنى عزم الناس لو عز مطلوبة في دولة الرصاص كم خيمة منصوبة وحرس الرئيس الخاص متغطي بتوبة ولد الرضي هو الناس شايلينه لحوبة في ليلة كباس شاهد خراب سوبة شاهد وطن بنداس عينيه محصوبة في يوم شديد الباس والدنيا مقلوبة مجبور رمى الكراس دنقل رفع طوبة شاف لحية القناص بدمه مخطوبة تمتم قرى الإخلاص وكتب الخلاص بالدم طلع القمر ربوبة يا صاحب المشروع في قصرك العالي الصوت هناك مسموع سيبك من البنزين وخلينا في الموضوع دم الشهيد بكم ولا السؤال الممنوع دم الشهيد غالي واللي انكسر في الروح ما بيدبر الوالي ما برجعنه دموع أرواح تزف أرواح وبرضو اللسان مبلوع راح الوطن باباح جربنا لحس الجوع جرب معانا وشوف لو مرة واحدة الجوع من قبل ما نسميك الرئيس المخلوع يا صاحب المشروع جيب لي معاك غابات والباقي من النيل وجيب لي معاك حاجات بديك رباط الخيل وجيب لي وطننا الكان مترامي مليون ميل جيب لي وطننا الضاع في غفلة آخر الليل في غفلة وطن الباع يا ليل مدائن السوس نحن امتداد القاع جرتك شوارع البوس حامدين نغني جياع في قبضة الكابوس لحن الغنى الملتاع في لساننا حد الموس وفاتحين صدورنا شراع عمر زنادك دوس وكلنا صاح في صاح بارودك المهووس وابطش طويل الباع في دولة الناموس أخلف كراع
فكراعه خلينا نمشي نكوس. وين اختفوا الصناع؟ وين اختفوا الزراع؟ وين اترمت احزاب؟ اذا عسكروا الاطفال واستخبروا الطلاب وتشردوا العمال من فوبيا الاضراب. ونحن اكتفينا خراب، نحن استوينا انين، نحن انطفينا عقود. سنوات طوت سنوات كانت وعود في وعود، قدمنا لك فلذات ضحينا بالموجود. فوق الصبر صابرين والصبر له حدود، نحن بنكور كثير وانت في طريق مسدود. لو شفت عوج الضر كان استغام العود، كان استراح الكل والفيل منافي عود. بالواضح المكشوف اصبحنا في تولاء، واضحت ظروفنا ظروف، جرب معانا وشوف. خيبة رجل المحتاج والخاطر المخشوف، رحشة أصابع اللم في مدة المصروف. يا ساهي يا لاهي يا الآمر الناهي، في قصرك الواهي علمنا بالله قبال حروف النهي، الأمر بالمعروف.